الدعاء يوم الخميس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أذهب الليل مظلما بقدرتي وجاء بالنهار مبصرا برحمته وكساني ضياءه وأنا في نعمته. اللهم فكما بقيتني له فأبقني لأمثاله وسل على النبي محمد وآله ولا تفجعني فيه وفي غيري من الليالي والأيام بارتكاب المهارم واكتساب المعاصم وارزقني خيره وخير ما فيه وخير ما بعده واصرف عني شره وشر ما فيه وشر ما بعده. اللهم إني بذمة الإسلام أتوسل إليك وبحرمة القرآن أعتمد عليك وبمحمد المصطفى صلى الله عليه وآله أستشفع لديك فأعرف. اللهم ذمتي التي رجوت بها قضاء حاجتي يا أرحم الراحمين. اللهم اغز لي في الخميس خمسا لا يتسع لها إلا كرمك ولا يطيقها إلا نعمك. سلامة أغوى بها على طاعتك وعبادة نستحق بها جزيل مثوبتك وسعة في العول من الرزق الحلال وأن تؤمنني في مواقف الخوف بأمنك وتجعلني من توارق الهموم والقموم في إسنك. وسل على محمد وآل محمد واجعل توسلي به شافعا يوم القيامة نافعا إنك أنت أرحم الراحمين.